نسمع مع بعض قصة البطة الكسولة. شاهدت البطة الصغيرة جميع البطات تسبح داخل الماء كأنهن قطار يمشي داخل الماء. فقالت لأمها: لا أستطيع السباحة مثل هؤلاء البطات يا أمي. قالت الأم: لا تخافي، تشجعي وانزلي إلى الماء مع أخواتك البطات. لا تقفي هكذا متفرجة، فالماء جزء من حياتنا، لا نستطيع العيش بدونه. وقفت البطة الكبيرة تعلن عن مسابقة إلى جميع البطات، ومن تسبق وتصل إلى المسافة المحددة سوف تنال الجائزة. وبدأت الأم تشجع البطة الصغيرة بالدخول في السباق لتحصل على الجائزة، ولكنها حتى تتجنب إلحاح أمها فقد هربت بعيدا واختبأت قرب شجرة كبيرة حتى لا يراها أحد. وفجأة جاء قط وأراد أن يفترسها، فهربت ولم تجد إلا بركة الماء لتلقي نفسها داخلها. وبدأت تعوم بسرعة فائقة وهي خائفة من القط الذي هاجمها، وبدأت تسبح باتجاه البطات حتى سبقتهن جميعا. وكان هدفها الوحيد هو أن تنجو من القط المتوحش الذي أراد أن يفتك بها، لكنها دون أن تدري قد سبقت جميع البطات. وقد صاحت البطة الكبيرة قائلة: البطة الصغيرة هي التي فازت في السباق، لذا تستحق أن تنال الجائزة. هكذا فازت البطة الصغيرة في السباق، لا من أجل السباق لكن خوفا من القط المفترس الذي هربت منه مذعورة لتنجو عندما ألقت بنفسها في الماء. ورب صدفة خير من ألف ميعاد. لا تنسوا لايك شير سبسكرايب، تضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. باي.